السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. إن شاء الله في الفيديو هذا غادي نشوفوا l'activité numéro 3 sous-titre la cellule l'unité de structure de tous les êtres vivants، يعني الخلية الوحدة البنيوية لجميع الكائنات الحية. بالنسبة للناس اللي باقي ما شافوش l'activité 2 و l'activité 1 غادي يبانوا لكم الروابط الفوق وفي أسفل الفيديو، دخلوا شوفوهم وتبعوا معايا فاصل قصير ونواصل. Au niveau de l'activité 2, on a vu que les êtres vivants dans un milieu naturel, elles sont très diversifiées. Mais ce qu'il faut aussi retenir, c'est que malgré cette grande diversité de ces êtres vivants, soit les animaux, les végétaux, les bactéries, elles sont tous constituées d'unités structurelles qu'on les appelle les cellules. ماذا نقصد هنا؟ شنو كنقصد هنا؟ بلي راه أنه الكائنات الحية رغم التنوع اللي فيهم سواء من حيوانات، نباتات، بكتيريا، فإنها كلها كتكون من وحدة بنيوية تسمى الخلية. يعني وحدة بنيوية جد صغيرة لا ترى إلا بالمجهر تسمى الخلية. هنا غادي نطرحوا جوج ديال الأسئلة. السؤال الأول: Comment observer et étudier la cellule؟ واخا مزيان قلنا حنا بلي راه الكائنات الحية كيتكونوا من دي زونيتي ستركتوريل كون لي زابيل لي سيلول، كيتكونوا من بنيات أساسية كيتسموا خلايا. ولكن أنا كيفاش غادي نشوف وكيفاش غادي ندرس الخلية؟ سي لا بروميير كيسيون. لا دوزيام كيسيون: شحال من خلية مثلا كاينه في الكائن الحي؟ واش كاين كائن حي مثلا ما فيهش كاع شي خلية؟ واش كاين شي كائن حي فيه غير خلية وحده، نص خلية؟ يعني كنطرحوا اسئله على شنو؟ على l'organisation et le nombre des cellules. C'est-à-dire la question غتكون comment sont organisées les cellules chez les êtres vivants. غادي نبداو السؤال الأول اللي طرحناه واللي هو comment observer et étudier la cellule. Donc, l'outil qu'on utilise pour la mise en évidence de la cellule, c'est le microscope optique. يعني أن الجهاز الذي نستعمله من أجل ملاحظة الخلية هو المجهر الضوئي. Et on distingue deux types du microscope optique. On a un microscope optique monoculaire et un microscope optique binoculaire. Monoculaire signifie un seul oculaire, mais binoculaire signifie deux oculaires. ينقسم المجهر الضوئي إلى نوعين: مجهر ضوئي أحادي العدسة العينية، ومجهر ضوئي ازدواجي أو ثنائي العدسة العينية. أحادي العدسة العينية هو الميكروسكوب أوبتيك مونوكولير اللي كيتوفر على مكان واحد للنظر، أي عدسة واحدة، يعني كنستعملوا عين واحدة باش نشوفوا. أما ازدواجي أو ثنائي العدسة العينية هو الميكروسكوب أوبتيك بينوكولير، هو اللي كيتوفر على مكانين للنظر، أي عدستين، يعني ما كنستعملوش عين واحدة للمشاهدة ولكن كنستعملوا عينينا بجوج. لنبدأ بشرح كل مكون على حدة. المكون الأول العدسة العينية، باللغة الفرنسية les oculaires. تعتبر العدسة العينية الجزء الذي ننظر من خلاله بواسطة العين، ويكتب عليه مؤشر درجة التكبير العيني بشكل محفور على الجانب. ثانيا الذراع la potence، يدعم رأس المجهر ويربطه بالقاعدة، ويستعمل لحمل المجهر. ثالثا العدسات الشيئية les objectifs، هي عدسات تكون قريبة جدا من العينة المدروسة، وتتميز كل عدسة شيئية بمؤشر درجة تكبير شيئي خاص بها يكون مدونا على الجانب. رابعا المنضدة la platine، هي منصة توضع عليها الشريحة المراد فحصها. خامسا ماسكات الصفيحة الزجاجية، هي مقابض مثبتة على المنضدة، دورها تثبيت الصفائح الزجاجية المستعملة في ملاحظة العينة. سادسا المكثف أو الحجاب الحدقي le condensateur، يستخدم لضبط كمية الضوء الذي يمر خلال العينة عن طريق المكابس المحيطة به، والتي تسمى les languettes de réglage du diaphragme. سابعا مصدر الضوء la source lumineuse،
يستخدم الضوء لإضاءة الشريحة أو العينة وينبعث من قاعدة المجهر. ثامناً، زر تعديل شدة الإضاءة bouton de réglage de l'intensité lumineuse يتحكم في كمية الضوء التي يصدرها المصدر الضوئي. تاسعاً، قاعدة المجهر الضوئي la base du microscope optique هي مساحة التماس بين المجهر الضوئي والأسطح الموضوع عليها. الضابط الكبير la vis macrométrique يعمل على ضبط تركيز المجهر من خلال تعديل المسافة بين المنضدة الحاملة للعينة المدروسة والعدسات الشيئية. الضابط الصغير la vis micrométrique يعمل على ضبط وتوضيح الرؤية في المجهر حتى نحصل على صورة صافية ونقية. On passe maintenant à la deuxième question qui était: comment sont organisées les cellules chez les êtres vivants? Les êtres vivants se composent d'une unité structurelle qu'on appelle la cellule. أي تتكون الكائنات الحية من بنية أساسية تسمى الخلية. Et si on dit بنية أساسية, on dit la base la plus petite qui forme l'être vivant. On distingue trois types de cellules. أي أننا نميز بين ثلاثة أنواع من الخلايا. Une cellule animale أي خلية حيوانية. Une cellule végétale أي خلية نباتية. Et une cellule bactérienne أي خلية بكتيرية. ولمعرفة الفرق بين هذه الأنواع الثلاثة لنشاهد الصور التالية. Selon le nombre des cellules, on a des êtres vivants pluricellulaires et des êtres vivants unicellulaires. حسب عدد الخلايا هناك كائنات حية متعددة الخلايا وكائنات حية أحادية الخلية. L'homme et les végétaux sont des êtres vivants pluricellulaires أي أن الإنسان والنباتات مثال لكائنات متعددة الخلايا. La paramécie est un être vivant unicellulaire. يعتبر الباراميسيوم كائنا أحادي الخلية، في حين تعتبر البكتيريا عموما كائنات أحادية الخلية. الملوية البوابية أو بكتيريا الأيادي الوسخة، تصل هذه البكتيريا إلى جسم الإنسان بسبب سوء النظافة وتسبب مشاكل حادة إلى خطيرة على مستوى الجهاز الهضمي. أقترح عليكم مشاهدة الفيديوهات التالية. وسط الصورة تلاحظون أمثلة لبعض ما يمكن أن نشاهده بالميكروسكوب. هكذا نصل إلى نهاية هذه الحلقة ونهاية الدرس ككل. أشكركم على حسن المتابعة. لا تنسى الاشتراك وإثبات الإعجاب إذا استفدت من الحلقة، وأدعوك لمشاركة الدرس مع أصحابك على مواقع التواصل الاجتماعي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.